مع انه هذا الشيء غلط وبدي انتبه عليه قبل ما ننقطع من البنزين. مقطوع بكل الفروعه، كثير بضحك العالم كيف كانوا عم بيطلعوا فيه جوا. لابس اخضر كمان. Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. Welcome back to my YouTube channel. اهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم فيديو جديد وتحدي جديد. So اليوم التحدي هو انه رح اقضي نهار كامل باللون الاخضر. اللي متابعني على انستغرام بيعرف قديش هيدا اللون انا اخر فترة عم بحبه، وعم ضل البس اخضر وكل شيء عم بيكون فيه اخضر. So اليوم قررت انه نقضي نهار كامل باللون الاخضر، بس قبل بدي اعملكم unboxing ل items جبتهم من محل اسمه الف ساك، بدي افرجيكم اياهم على اللبس، انا اكيد انه رح تحبوهم. So خلينا نبلش. Okay، so غيرنا التياب، لابسه شيء فيه اخضر، بس هلا بعد شوي رح نصير اخضر كله من فوق لتحت. القطع اللي رح تشوفون هيك كتير unique، يعني ما بتلاقوا منهم وين ما كان. ال links تبع كل القطع موجودة تحت بال description بصندوق الوصف، وكمان اكيد جبت لكم discount code، بس هالمرة discount كتير محرزين اللي هو 25%، ألسا 25. خلينا نبلش. Okay، so بما انه الفيديو اليوم كله باللون الاخضر، رح نبلش باول كنزه اللي هي هيدي باللون الاخضر. اول شي كتير حبيت لونها، oversized، the quality is amazing، منا رقيقه هيك بتدفي، I love it. Okay، تاني قطعة هي هيدي الكارديجان، كمان كنزة بس بتجي مفتوحة، إلها زرار. شوفوا قديش حلوة ال print اللي عليها، صراحة كتير حبيتها، وكمان the quality is amazing، وكمان it's oversized. ثالث قطعة هي كمان كنزة، هذا اللون كمان كتير دارج على فكرة، زيت quality تبع الكنزات الخضر، عليها هيك مثل باندا، it's so cute. تنلبس مع جينز اسود او حتى كمان مع tailored pants. رابع قطعة هو pants. هذا ال pants كتير غريب، واكيد اكيد ما بتشوفوا مثله وين ما كان. كمان خرج هلا رح تجي الصيفية، بيجي عليه هيك مثل prints، كتير حلوة ال cut تبعه، وكمان ال quality is really good. اخر قطعة جبت denim jeans، بعتقد رح يطلع كبير علي، مكتوب عليه artist، من تحت بيجي crop. So yes guys، هول هن كانوا القطع اللي حبيت فرجيكم اياهم من عند الف ساك. اكيد برجع بذكركم اذا حبيتوا حيلا شيء او شيء تاني كمان من ال website تبع الف ساك، فيكم تفوتوا على ال links تحت بال description box، وما تنسوا تستعملوا كود ألسا 25 كرمال يطلع لكم 25% off. So خلينا نبلش الفيديو. مثل ما قلت لكم اليوم رح يكون نهار كامل باللون الاخضر، لازم نغير تيابي، لازم نصير كلنا بالاخضر، بدنا نتروق شي بالاخضر و منكفي نهار كله. So خلينا نبلش. Okay، for the outfit رح اخد هيدا ال pants، هيدا ال bag، ال cardigan من عند الف ساك. هلا ما بعرف قد ايه لابقين، بس انه it's the challenge. رح نحط ال Dr. Martens. Okay guys، لبست خلصت، ما تركت اخضر بالحياة ما لبسته. Dr. Martens، pants من Shein، ال top الجوا بتيفالي، الف ساك، ال bag Zara، حتى ليكو حطيت ال lunettes الاخضر Shein، هيدي ال necklace Aqua Jewels L'Atelier daisy، حطيت كمان هول ال rings كمان L'Atelier daisy، هيدي فيها مثل هيك stone كمان اخضر، حطيت cover التليفون اخضر. Okay so guys، انا مشيت عندي شغله ببيروت بدي اعملها بعد ما تروقت. ما بفتكر رح اتروق اليوم، لا اصلا ماني كثير fan للترويقه، مع انه هذا الشيء غلط وبدي انتبه عليه، بس انه شو بدي اتروق بالاخضر، ما باكل افوكا وما اجى شيء على راسي تاني. So بركي بنشرب ماتشا، ولا مرة دايقة الماتشا قبل، so بركي بنقطع هلا على ستاربكس وبنجيب ماتشا بندوقه سوا. So let's go. قبل ما ننقطع من البنزين رجعنا لأيام الصيفية ننطر على ترمبات البنزين. يلا. So جينا على ستاربكس وما في ماتشا، كان بدي دوقها لأول مرة، بس قال مقطوع بكل الفروعة. So ما رح نقدر ندوقها، فرح نروح على السوبر ماركت نشوف شو فينا نلاقي شيء اخضر لحتى ناكل ضروري. Okay guys، كثير بضحك العالم كيف كانوا عم يطلعوا فيه جوا، لابسه كلني اخضر من فوق لتحت، هيدا اخضر حتى عويناتي خضر، وعم بشتري كل شيء اخضر. Anyway هلا ما كان في شيء خرج ترويقه او هيك، بس جبت هول الجرانوليز رح اكلهم، كثير بحبهم كثير طيبين. هلا هن لونهم من جوا مش اخضر، بس انه مشوا لنا اياها ال packaging اخضر. كثير طيبين. وجبت sparkling water. جبت كمان هولي لبعدين، وكمان Skittles. اخذنا هيك اذا بدكم سناك سريع بيعتبر ترويقه، بس انه صار الوقت مأخر وصار قريب على الغداء، هيك على السريع بس ما نضل بلا اكل. هلا رح روح على البيت ورح نعمل pesto pasta. Let's go. انا رجعت على البيت، let's make pasta. Okay so guys، خلصت ال pesto pasta. هلا منا كثير طالعه green، بس انه ماشي الحال. خلينا ندوقها نشوف كيف طلعت. كثير طيبة، love it. وهيدا غدا باللون الاخضر. هيدا الفيديو حسيته كله اكلت اكل اخضر ليوم كامل، مش قضيت نهار كامل باللون الاخضر، بس anyway. Okay so اخذت shower سريع هيك، دوش على السريع، ورايحة dinner مع نجيب. So خلينا نلبس شيء اخضر كمان. Okay night outfit، بعدني بال Dr. Martens، حطيت هول الجينز السود والسويتر تبع ألف سك الثانية ال green. Okay حطيت كمان بعدني بهول ال rings. وهلا صرت مع نجيب. Hi ناجو. Hi. ولابس اخضر كمان، فرجينا ال cover تبعك. إيه؟ مثل تبعك. هذا cadeau من ألسا guys. وهون رحنا انا ونجيب على بار تارتين، وجربنا قد ما فينا نطلب اكل باللون الاخضر، وهيك بيكون خلص ال vlog. Bye.